دين ماني راح نسبك، ماني راح نقول لك حتى حكايه، ماني راح نقول لك حتى لقطه. ريقل روحك. انت وعدتني ما تمدش كلمه ماكش قادر عليها. انت وعدتني، قلت لي نعاونك، بوسيك نبوسيك، تعاود تبرسي، بوسيني نعاود نبرسي، ولا راك انسان ما عندكش كلمه قدام الجزائر بكل. هذا ما كان، ما نسبك، مانيش قادر بعد، اني غلبان. الشيء اللي راني فايت عليه ربي يعلم به. لا اله الا الله محمد رسول الله. ربي يهديك، انا ما قلت لك والو. ديدين، ربي يهديك وكون توصل بعيد، راني نوصل بعيد. انا لا بيبي gang، لازم بيبي gang نروح نتيري عليه، فهمتني؟ بيبي gang بعد النيكو ما عنديش مشكل معاه. المهم ديدين، تهلا في روحك وكون عندك كلمه. Ne donne pas ta parole si tu vas pas le faire. تهلا. صاحبنا، جيت عندنا استوديو الصحراوي، خونا انت يا اخو، واش كاين غير الخير؟ واحد ما بولي فينا la folie، عشنا الوار وين تبان تريبولي، قوة دراكولي بيب la police. يا خويا وينك ديديني؟ ماشي هكا ديدين، والله ما هيك، اقسم بالله ما هيك، والله ما هيك ديدين. يا زبي ياك ماكش هكا انت مالف ديدين، ياك مالف مريقلك. شفت كيف هضرت معايا؟ قلت لك عطاني وخونا بيا شويه خير عليا، كون معايا، حطني في كتافك وحنا مع بعضنا. واش مانيش فاهمك كاع واش راك تهضر، واني نعرفك صاحبي، تكاطاني خونا صاحبنا، جيت عندنا استوديو الصحراوي، خونا انت يا اخو، واش كاين؟